الصمد حبيبي يا محمد يا صادق البلوان يا مؤيد من الفقد الصمد يا صادق المقال يا ذا المقام العلي يا صادق المقال يا ذا المقام العلي يا من أباه ربي بطيب الأفعال يا من سريت ليلى وصاحب الجبريل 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 في المسجد الأقصى في تلك الليلة في تلك الليلة يا محمد بجمع المرسلين كنت فيهم إماما وكانوا مقتدنا يا محمد بجمع المرسلين كنت فيهم إماما وكانوا مقتدنا صليت يا محمد بجمع المرسلين كنت فيهم إماما وكانوا مقتدنا يا محمد بجمع المرسلين كنت فيهم إماما وكانوا مقتدنا ما بعد الصلاة تلك للسماوات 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 قرآن في رب العالمين سريت ليلى وصاحب الجبريل كما سريت ليلى وصاحب الجبريل يا من سريت ليلى وصاحب الجبريل كما سريت ليلى وصاحب الجبريل في المسجد الأقصى في تلك الليلة في تلك الليلة يا محمد يا صادق البلوان يا أحمد يا مؤيد من الفرد الصمد حبيبي يا محمد يا صادق البلوان يا أحمد يا مؤيد من الفرد الصمد يا صادق المقال يا ذا المقام العلي يا صادق المقال يا ذا المقام العلي يا من أباه ربي بطيب الأفعال يا من سريت ليلى وصاحب الجبريل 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 في المسجد الأقصى في تلك الليلة في تلك الليلة مجد وسرور وفوق سدرتي وأنس وحضور لقدس حضرتي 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 يا إلهنا وقبل قلبنا يا إلهنا وقبل قلبنا يا إلهنا وقبل قلبنا يا إلهنا وقبل قلبنا من أباه ربي بطيب الأفعال يا من سريت ليلى وصاحب الجبريل يا من سريت ليلى
حبيبي يا محمد يا صادق البلوان يا مؤيد من الفضل الصمد يا صادق المقام يا المقام العلي يا صادق المقام يا المقام العلي يا من حبه ربي بطيب الافعال يا سريت ليلى وصاحب الجبريل يا سريت ليلى وصاحب الجبريل يا من سريت ليلى وصاحب الجبريل يا سريت ليلى وصاحب الجبريل في المسجد الأقصى في تلك الليلة في تلك الليلة